هذا البيدي جل مال الشعر كان بهاي القوطية، فردت انظف القوطية فطلع لي هذا الجل مال الشعر يابس. شوف من يبس صاير هسه هو ماخذ شكل القوطية هاي كأنما صاير لايلون. شوفوا لايلون، بس هو مو لايلون، هذا مو ولا بلاستيك، هاي صاير مادة كيميائية ما اعرف شنو اسمها، بس من يشتغل يظل يطفر شرار كأنما كبريت. هسه راح اشغله انا وشوف بعينكم. سمع الصوت؟ هاي الصوت من قاعد يحترق. شوفه، هاي الصوت ماله من قاعد كأنما كبريت وقاعد يشتغل وجاي وراء مواد كيميائية. هاي شوفوا شلون قاعد يشتغل، تسمع الصوت الشرار ماله الواحد. يعني ها كأنما شرار قاعد يشتغل، الصوت ورائحة مالته فظيعة، يعني تكون تشمونها.